Big white world she hid within her castle walls. Now and then she tried to run, and then on a night with the setting sun, she went in the woods away, so afraid, all alone. They warned her, "Don't go there. There's creatures." هلا، وشلونكم؟ اليوم رجعتكم فيديو جديد. الفيديو مالتنا هنلعب لعبة Roblox، map برج الجحيم. طبعا هذا ال map ما احبه لانه كلش صعب، فقبل ما نبلش الفيديو like واشترك بالقناة و let's go نبلش. طبعا هذا ال map الاصلي مو التقليدي، ف let's go. اول شي هاي البداية اكيد easy، انا يعني محترفة. المهم طبعا هاي مو بشرتي الاصلية، طبعا ها غش. فمثل ما تشوفون عندي هذولا مجمعة، يعني أنا ما لعبة بيه، بس أول ما طبيت لقيته. ف yeah، المهم هسه ها هل ها هنحل ال map. okay، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. easy هاي، okay هاي easy. هسه نطب، اخ راح انجلط منها. المهم طبعا المفروض ما اغش ولا استعمل ولا وسيلة، بس ما استعمل ولا وسيلة، بس إذا احتاجيت فيها. okay، خلي نصعد. okay، كل يوم يعني كل ساعة جاي اخسر. طبعا شي خلصنا. هسه انتوا بعد عرفتوا ليش اكره هذا ال map، صعب، يعني واحد ما يقدر، ف yeah صعب بالنسبة لي. انا ما احب العب map برج الجحيم التقليدي. فيلا خليني نصعد. هاي بس تختفي. okay، كل ساعة والله هصرخ صرخة اذا وقعت المرة. okay، يلا خلينا نصعد نقمز. okay، jump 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 jump. okay، خلينا على الحبلة. يلا اقفز اقفز اقفز. استغفر الله، ان شاء الله ما شفتوا انتوا الغش اللي صار. يو، اشتريت اثنين مثل الغبية. اقولكم guys، هسه انا ما هحكي، راح احط موسيقى، لما اريد احكي هحكي. شوفوا guys، يعني خلص الوقت وما اقدر. شوفوا هاي البنية، ما ادري شلون فازت وصلت الاخير اصلا. ف yeah، okay، هسه ثاني شي هاي اكيد راح تكون easy peasy. ف yeah، طبعا هم زي هسه انتوا لا تشوفون الغش صار. طبعا اخذت قوة، انه هاي القوة لما اللي يجيني الليزر ما هنصاب ولا هموت. ف yeah، خليكم من الموسيقى. المهم guys، طبعا مثل ما تشوفون يعني هم صار بشرتي لونها زرقاء، ما ادري ليش. ف yeah، خلينا نحله. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يطلع سهل. هاي easy. بطيء بطيء بطيء. okay تمام، هنا هنا، ها هي، هاي نفوز. لا، يعني هسه بدي افوز، حظي طبعا. ف guys، مثل ما تشوفون ما جاي احلها ولا يعرف. فهاي تكون نهاية الفيديو، bye.